الله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المستمعون، فإنه سبق لنا 27 حلقة من برنامج من أحكام القرآن، وها نحن الآن نتكلم بعون الله ومشيئته في الحلقة 28 تكميلا على ما سبق من فوائد وأحكام قوله تعالى: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا، الآيتين. نقول في الآيتين إثبات عبودية النبي صلى الله عليه وسلم، وتكلمنا على ذلك بما شاء الله. ونكمل على هذا فنقول: العبودية تنقسم إلى قسمين: عبودية عامة وعبودية خاصة. فالعبودية العامة هي التعبد للقدر، وهي العبودية الكونية القدرية التي تشمل كل المخلوقات، فما من مخلوق إلا وهو عابد ذليل لقضاء الله وقدره، حتى أكثر الخلق، كما قال الله تعالى: إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. فكل الناس عبيد لله بالعبودية الكونية القدرية، وهذه لا يمدح الإنسان عليها، لأنها تكون قهرا عليه وبغير اختيار منه. أما القسم الثاني فهي العبودية الخاصة، وهي التعبد لله تعالى بشرعه، وهذه لا تكون إلا من المؤمنين، كما في قوله تعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، وذكر بقية صفاتهم. وهذه العبودية فيها أيضا ما هو أخف من مطلق العبودية، وهي عبودية الوحي والرسالة، كما في هذه الآية الكريمة: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا. ومن فوائد هذه الآية الكريمة الفضيلة العظيمة رسول الله صلى الله عليه وسلم بإضافة عبوديته إلى الله عز وجل، أي أن الله أضاف إليه عبودية محمد صلى الله عليه وسلم، أنه عبده، أن في هذا فخرا، ولا شك أن في هذا فخرا لرسول الله صلى الله عليه وسلم وعزة ورفعة. ومن فوائد هذه الآية الكريمة المحاجة العظيمة، أو أن من آداب المحاجة والمناظرة تحدي الخصم، فإن الله تعالى يقول هنا: فأتوا بسورة مثله. ولا شك أن تحدي الخصم إظهار لضعفه، ولا شك أن في تحدي الخصم إظهارا لضعفه، وأنه لا يستطيع المقابلة، وهو أي التحدي طرق من طرق المناظرة المفيدة. لكن ينبغي أن لا يتحدى الإنسان أحدا إلا وهو واثق من أنه عاجز، لأنه لو أتى بالشيء على صيغة التحدي ثم تبين قدرة المتحدى صار في ذلك انهزام شديد على المتحدي. ولهذا قال الله تعالى هنا في هذه الآية: فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا، إشارة إلى أنهم عاجزون عما تحدوا به ولن يستطيعوا ذلك. ومن فوائد هذه الآية الكريمة أنه لا أحد يستطيع أن يأتي بسورة من مثل هذا القرآن ولو دعا من دعا إليه ليعاونه، لقوله: وادعوا شهداءكم من دون الله، أي كل من تعبدون وتستعينون بهم من دون الله فادعوهم ليكونوا معكم في الإتيان بسورة مثله. ومن فوائد هاتين الآيتين أنه لن يستطيع أحد من هؤلاء المعارضين لرسول الله صلى الله عليه وسلم أن يأتوا
أو أن يأتي بسورة من مثل ما جاء به الرسول عليه الصلاة والسلام، لقوله فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا. ومن فوائدهما أن من كابر وأصر على عناده وكذب الرسول صلى الله عليه وسلم فإن النار مثواه، لقوله فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. ومن فوائدهما أن يأتي المتكلم بما يقتضي التهديد، لقولها التي وقودها الناس، فإنه إذا قيل إن النار وقودها الناس لا بد أن يحذر الإنسان منها ويخشى أن يكون من جملة الوقود. ومن فوائد الآيتين أن الجنة موجودة، أن النار موجودة الآن، لقوله أعدت للكافرين، فإن الإعداد بمعنى التهيئة، ولا شك أن الجنة والنار موجودتان الآن كما دل على ذلك القرآن والسنة. فقال الله تعالى في الجنة أعدت للمتقين، وقال في النار أعدت للكافرين. وعرضت الجنة والنار على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي في الناس صلاة الكسوف، ورأى في النار من يعذب. وكما أن النار والجنة والنار موجودتان الآن فهما باقيتان أبد الآبدين لا تثنيان، لأن الله تعالى ذكر التأبيد في عدة آيات. فأما التأبيد في الجنة فالآيات في هذا كثيرة، وأما التأبيد في النار ففي 3 آيات من القرآن في سورة النساء في قوله تعالى إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا. وفي سورة الأحزاب في قوله تعالى إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا. وفي سورة الجن في قوله تعالى ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. ولهذا كان من عقيدة أهل السنة والجماعة اعتقاد أن الجنة والنار موجودتان الآن، وأنهما لا تثنيان أبد الآبدين. وإن كان قد ذكر خلاف في أبدية النار فإنه خلاف مرجوح، فالراجح بل المتعين القول بأن النار لا تفنى كما أن الجنة لا تفنى. ومن فوائد هاتين الآيتين أن القرآن الكريم سيبقى آية الأبد لرسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن هذا التحدي الذي وقع به ثابت إلى يوم القيامة، فلن يستطيع أحد أن يأتي بمثل هذا القرآن إلى يوم القيامة. ومن فوائد الآيتين الكريمتين الإشارة إلى أن هذا القرآن سيبقى، وذلك أنه قال فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. وإذا كان وقودها الناس وهو يشمل الناس إلى يوم القيامة في المخالفين بهذا القرآن دل على هذا على أن القرآن سيبقى متحديا لجميع الناس إلى يوم القيامة، وأن من خالفه فسيكون وقود النار. ومن فوائد الآيتين إثبات الجزاء، فيدل على إثبات اليوم الآخر، وهو أحد أركان الإيمان الستة التي هي الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. نسأل الله تعالى أن يثبتنا جميعا على الإيمان والتوحيد، وأن يلهمنا رشد أنفسنا إنه جواد كريم. والحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.